بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. جاني سؤال على سيارة ديزل عندها يعني وقت اللي يعمل تغيير زيت أو فيزونج في نفس النهار الزيت يولي أكحل عكس البنزينة. هذه طبعا الأمور طبيعية ما يخافش منها. طبعا هنا هذا ماشي تقريبا ماشي بيه يمكن يجي 5000. شفتوه الزيت ما تغيرش لونه، يعني دوب يدوب، يعني خاطر يعني قريب يوصل لتغيير الزيت، يعني ما فيش إشكالية. يعني هذه العملية هذه ما فيهاش إشكالية. هذا كان يعني بالنسبة للبنزينة ما يتغيرش لونه بكثرة، يعني دوب بلاش. بالنسبة للديزل يولي أكحل، يولي أسود. علاش؟ لأن هو الديزل حالة خاصة في كل سيارة الديزل، على طول من اللي تصبه على طول يرجع أكحل. يعني الديزل عكس البنزينة. تو وريتكم أن هذه رينو كليو بنزينة وهذه ميغان ديزل دي سي. شفتوه على طول يكحال، يعني بحكم المحركات، يعني الاحتراق مش كيف كل واحدة الاحتراق نتاعها كيفاش. هذا يجي أسود، هذا دوب ما تغير الزيت على طول يجي أسود في يومه، يعني أو في لحظته دوب ما تشغل السيارة يولي أسود، لأن الاحتراق الداخلي مش كيف مش كيما البنزينة كيما الديزل، في اختلاف الاحتراق. هذايا بالانفجار والآخر بالتنسل، يعني يعني بالشمعات بالقدحان. ولهذا حالة طبيعية ما تخافش منها. في الديزل عادي ما تخافش منه، وفي البنزينة لا. يعني هذا في البنزينة لازم يقعد أصفر زي ما هو على الأقل مدة من الفيدونج للفيدونج، يعني يتغير لونه حاجة خفيفة. أما في الديزل لا، في الديزل ما تعرفوش، في الديزل على طول. طب هذه في الديزل ماشي بيها أنا تقريبا يجي 5000 حتى هو كيف أنا نشوفه لونه متغير على الآخر. يعني لكن من اللي تصبوا حتى ولو تغير الفلتر وكل شيء ديما يقعد هو نفس الشيء. يعني حتى ولو تعمل رنساج للموتور ولا تعمل شيء يقعد ديما بالنسبة للديزل هو نفسه. في البنزينة لا.